السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مع الصحه؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بالف صحة وعافيه. اخواتاتي، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ المهم، شكرا الاخوات اللي دخلوا عندي في الخاص البارح، حيت كنت حطيت في واحد story اننا كنت مريضه وداك الشيء. المهم، الحمد لله راني وليت شويه، الحمد لله، واخا زادتني واحد الاعصاب، انت تشوف في عيني والله تباكيه. المهم، انا غنقول لكم واحد القضية بعد الفيديو البارح اللي حطيت ديال المصروف ديال 1000 درهم. شنو نقول لكم، راه ما كاينش التفاعل، هذا هو المشكل. كاين جاوني جوج اسئلة في الخاص. واحد السيدة قالت لي راه حيت ما تتحطيش يوميا، ما بقيتيش في القناه، داكشي طاحت لك القناه. شوف اختي، راه تا طاحت لك التفاعل، ما بقاش لك، راه تا تنحط يوميا ما تيكونش التفاعل. راه تنبقى مستمرة نحط يوميا وما كاينش التفاعل. اما بالنسبة لواحد السيدة اخرى اللي جات قالت لي علاش ما تمشيش، كازا عامرة بصحاب القنوات، صوري مع شي حد ويدعموك الناس، اولا ردي قناتك انك تبدي تصوري بها بعض المحلات، بعض الحوايج. شوفوا، عندي الحساسية قتلاني، ما شكيت عليكم. تصوريها وديري بزاف. شوفوا، راه حتى حاجة من هادشي اللي تتقولوا والله خواتاتي ما تتخرج. بالنسبة انني نمشي عند شي وحده انني تتصور معاها باش تدعمني قناتي، شوفوا، راه ما كاينش هادشي. اللي بغاك راه تيشوفك، راه تيعرفوني بزاف ديال القنوات، فهمتوا؟ اللي بغى يدعم، واخا تكون قناته غير صغيره، يقول ارا ندعم هاد السيده، راه مسكينه تتخدم وهادي. وانا شخصيا كون كانت قناتي غير شوية تتجيبي 2000 ولا 3000 مشاهده ولا 4000 ولا 5000 مشاهده، غادي نحط الناس اللي مساكن تيخدموا بحال هكا بحالي، نحطهم في المنتدى. ولكن قناتي انا ما فيهاش المشاهده، كشاش ما تنحطش الناس. وما بالفرحات عليا نحط، بالفرحات عليا واحد 5 دقائق نخصصها لشي واحد نهضر عليه، حيت هذاك الشيء هو الاجر اللي غادي ندي. ما غتفرحي شي واحد هو الاجر. هما كل واحد رزقه على الله سبحانه وتعالى. هذاك الشيء علاش نقول لكم انتم تتشوفوا. البارح حطيت لكم داك الفيديو ومشيت اتقدى وتقديت وجيت صورت الفيديو، قديتو ورميت. جاني ال stockage في بلاصة فين ترمي تندير المونتاج. قلت انا بلاتي نمشي نمسح باش يمشي ليا الفيديو. ملي مشينا تنمسحو انا واكرام وداكشي تنقادو، ضربت الفيديوهات كلشي اللي عندي. غنقول لكم واحد الحاجة البنات، عرفتوا تصور مسحت اكثر من 20 فيديو ولا 30 فيديو اللي خاصها تجمع في المونتاج وتدخل، وعاد فيديوهات ديالي انا وليداتي وشي حاجة من ديال عامين ونص، تصاور، كلشي كلشي تمسح، كلشي تمسح لينا. ما عرفناش كيفاش، واش انا ولا اكرام اللي قاص داكشي ولا راجلي ولا ما عرفنا شكون فينا اللي قاص داكشي وتمسح داكشي. ما نقولكش، وحق الله البنات الا بكيت، بكيت بالدموع. بقاو فيا حتى فيديوهات فيهم وصفات زوينين، ما واحد المملحات خدمتهم وما جمعتهمش، قلت خليت البلاتي يقرب رمضان ونحطهم للبنات ياخذوهم. ما نقول لكمش واحد الحوايج، بكيت تعيت. ولكن في الاخر جلست وبقيت نقول مع راسي راه الانسان وتيمشي، ماشي الا الفيديوهات. تشوفي بنادم تيكون معاك اليوم وغدا ما تيكونش. والله بكيت عليهم، ما نكذبش عليكم، بقاو فيا البارح واليوم وشحال بكيت عليهم. ولكن الحمد لله بقات السلعة محطوطه، ونط عاودت الفيديو ديال السلعه، بقات السلعة تما محطوطه. قلت دابا غادي نوض نعاود لكم الفيديو ديال السلعة ان شاء الله بحول الله، باش نرمي لكم فيديو هي ديال السلعة ونشرح لكم الطريقة باش قسمت فلوس ديال المواد ديال الغذائيه، كل حاجة فين مشات، هل اشنو تقديت. تقريبا انا تقديت الشهر ديالي تقديته 200 درهم، والشي الاخر دخلته في stock، وشي حاجة دخلتها في قفة رمضان. وهذا هو الطريقة ديالي باش انا تنخدم ان شاء الله. ومازال شي حوايج غادي نشرحهم لكم في الفيديو، باش نطول عليكم هنا، mais غنكون تنشرح لكم فيديو ديال التقديه ديالي غتشوفوها. الفيديوهات اللي صورت في اتقداو، كاينين promotion زوينة في اتقداو، زوينة البنات، والله البنات كاينه promotion غزاله في اتقداو، غير سيروا ليها. كاينين حويجات في اتقداو اللي زوينين، انا راه صورتهم ولكن تمسح ليا الفيديو. حتى رجعت ان شاء الله لقيت شي وقيت غادي نرجع نصور لكم فيه وتشوفوهم. المهم، كاين promotion في اتقداو زوين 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 زوين، باش ما تقولوش ما ربنا نهضر عليه وتقولوا فين هو الفيديو، ما شفنا حتى شي حاجه. شوفوها في العنوان. من شفت العنوان راه بغيت نقول لكم راني صورت الفيديوهات ومشاو ليا، ما بغاش نزمل الفيديوهات قدام ونحط لكم شي حاجه. لا لا، كاين promotion في شي حوايج زوينين، كاين في الدقيق، كاين في الحليب النيدو، كاين في بزاف الانواع المنتوجات اللي انا ما تقديتهمش كاينين فيهم، في les fromages، كاين في العسل. العسل بقى فيا الحال اللي انا صورت لكم واحد العسل ديال اسبانيا غزال فيه كيلو ونص زوين. صورت لكم بزاف ديال الحوايج، les confitures، صورت لكم الفرماج، نتوما ال portable، صورت لكم الفرماج، صورت لكم بزاف ديال الحوايج ولكن ما درتهمش. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو خواتاتي، وبارطاجيو مع الاهل والحباب ديالكم. اللي وصلت لهنا ما ينساش ال like وديروا لي تعاليق زوينه. شوفوا الناس اللي تيديروا لي تعاليق، ديروا جوج تعاليق ثلاثه، الله يجازيكم بخير. واللايكات، راه اللايكات والتعاليق هما اللي تيطلعوا الفيديو الاخر، هذا اللي كاين. بالنسبة لليوتيوب هادشي اللي قسم الله، انا دايرة جهدي الحمد لله، الارزاق بيد الله سبحانه وتعالى. انا درت هذا اليوتيوب على واحد الحاجه، حلم من الاحلام ديالي بغيت نحققها بهذا اليوتيوب، ولكن ربي ما يسر لياش. وان شاء الله دابا نقول لكم اشنا هو. راه ما دار ما طوموبيل ما حتى شي حاجة من هذاك الشيء، حيت هذاك ماشي حلم انني باش ندير الدار ولا حلمي باش ندير طوموبيل ولا حلمي، لا لا، ماشي هذاك هو المهم عندي. كاينين حوايج اخرين احسن من داك الشيء، ولكن ربي ما وفقنيش. ولكن لو وفق، الى ربي رزقني من بلاصة اخرى، يقدر ربي حقا نحقق داك الحلم ديالي. هذاك هو الحلم الاكبر، حلم عندي في الحياة ديالي هو هذاك. راه ما حلميش انا ندير فيلا ولا فيرما ولا نشري طوموبيل من احسن ولا نفرش داري ولا، لا لا لا، ماشي داك هو الحلم ديالي انا شخصيا. ما عرفتش الناس كيفاش يحلموا، ما عرفتش، ولا انني نقري ولادي ونوصلهم وداك الشيء، لا، هذاك الشيء كاين مشى. هذاك حلمي صغيورين هما. الحلم الكبير اللي عندي كأنا كشخص، الحلم ديالي كبير ليا وللزوج ديالي، كاين حلم واحد اخر ان شاء الله يا ربي توفقنا وتوفق جميع المسلمين. يلا البنات نصور لكم الفيديو ديال ان شاء الله، راه غندير فيديو مشترك، ما غنديرش كل واحد بوحديته. المهم الاخوات، كاين الاخوات بزاف اللي غادي يشوفوا هاد التقضيه. غادي نقول لكم التقضيه ديالي ديال الشهر هي هذا، وكاينين شي حوايج الاثمنه ما عقلتش عليهم، عرفتو، حيت مشى ليا كلشي. صورت الفيديو فيه الاثمنه، مشى ليا كلشي، ما نكذبش عليكم والله. المهم اختكم حاولوا هذا الفيديو تبارطاجيوه وصافي. هذا البنات، هذا خديتها ب 42 درهم فيه 10 كيلو. هذا هو الدقيق اللي قلت لكم زوين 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 بزاف، فوق زوين، عجبني بزاف. هذا داير 42 درهم، هذا ديال الشهر. وهذا الحليب حتى هي شي 56 درهم يمكن، هذا الحليب ديال الشهر. صافي، هادشي اللي ديال الشهر. وكاين هادو خديتهم من بين هادي دايرة شي 19 درهم. هادي والله ما عقلت عليها. هذا ديال هذا راه خطير هذا، الصراحة خطير هذا خطير ديال les toilettes، عرفتو، ما نقول لكمش، عزكم الله، زوين بزاف هذا، عرفتي تيخليها تتشعل. وهذا هادو هما اللي خديتو ديال الشهر. صافي، قلت لكم الدقيق والحليب، هادشي ديال الشهر. اما هاد السلعة كلها فيها stock وفيها، غتقول لي ما خديتيش مواد تنظيف؟ ما خديتش البنات مواد تنظيف لانني عندي في ال stock، عندي مواد ديال التنظيف اللي مازال فيها شهر واحد اخر ان شاء الله. مازال عندي مواد تنظيف، ما غاديش ناخذ لا مواد تنظيف ولا ديال غسيل الاواني ولا المسحوق ديال الماكينة ولا المعطر الماكينة ولا سانيكروا ولا جافيل، كل شيء عندي بزاف بزاف، الا حاجة واحده، واحد الصابون الزرق ديال اوني، ديك البواطه هي اللي ما بقى، هي اللي تقادات ليا، غادي ناخذها ان شاء الله. صافي بوحديتها. هادشي اللي تتشوف البنات، هادو غادي نديرهم ان شاء الله في قفة رمضان، جوج ديال البيدوات البنات. هادو فيهم 4 يطرو، 4 يطرو، هادو ب70 درهم، 70 درهم الوحده. هذا البنات حتى هو خديتو، هادو خديتهم من بيم ب40 درهم، فيها ستة، زوينين، promotion زوين، غنخليهم حتى هما قفة رمضان. بالنسبة لهذا نتوما تتعرفوا هذا حتى هو 120 درهم، حتى هو رمضان ان شاء الله. بالنسبة لهادو راه دائما تناخذهم 19 20 درهم من الوحده. خديتهم حتى هما رمضان، قفة رمضان، stock. المهم اي هادو خديتهم جوج البنات ديال المطيشه، خديتهم بجوج 20 درهم الواحد. بالنسبة للسكر glacé هو خديتهم هنا، خديت البنات هاد ال confiture هذا زوين شي 9 دراهم داير. هادو الاثمنه ديالهم رخيصه. هاد ال confiture هذا. هو جاري شوية وثقيل في نفس الوقت. هكا الكيك ولا الحلوة ولا تنبغي ندير به شي طبقه. خديت هاد الصوص بيتزا، كنت سمعت عليها زوينة وقلت ارا نجربها. المهم تبقى هكا احتياط، تعرفوا دابا شوية ديال المطيشه غالية وهداك الشيء. خديت هذا نص كيلو ب 15 درهم والشوفان 15 درهم. غنجي لكم لهاد الكره الفرماج. لقيت البنات راه الفيديو كان عندي مصور، والله العظيم لقيت بزاف حاطين ثلاثة الاشكال ديال الفرماج. كاين واحد اللي داير تقريبا كدا 90 درهم، كاين واحد داير 89 درهم، وهذا التاج ديال 104 ديال الدراهم. وخديت هذا البنات 104 درهم الكيلو. ها نتوما انا نوريكم كل شيء حيت كان داكشي في الفيديو ولكن مشى. هانتوما 174 درهم ثمن، 104 درهم، فيها اكثر من كيلو ونص، كيلو و 680 غرام. والتاريخ الاستهلاك ديالها نهار 28 في شهر 10. هنايا تاريخ الانتاج، بغيت ندير التاريخ، كاين شهر 10 واحد التاريخ، فين هو؟ كنت لقيتو قبيلة بغيت نوريه لكم. فيه حتى 2000 بلاتي، ها هو 24 في شهر 10 2024. شفتوا 2024. اذا هذا غنخليها البنات هو رمضان، لانني عندي شي طروفه غادي نستهلكهم دابا هذا الشهر والشهر الاخر. ما تتعرفوا شهر 3 غادي يكون ان شاء الله بحول الله غادي يكون سيدنا رمضان. هادو هما الحوايج اللي تقديت. هنا تتشوفوا ان انا بالنسبة ليا حاطه 600 درهم ديال تقضيه الشهر ديالي، ولكن عندي هي الدقيق و papier hygiénique وهاد سميتو هاد papier hygiénique والحليب وهادي ما كاين وهاد التخربيق هادو شي 200 درهم. اذا 400 درهم كلها دخلتها في stock ودخلتها في التقضيه ديال رمضان. غتقول لي واش ما تتخليش حين تحس منك شي حاجة الفلوس ولا شي حاجة، خاص الفلوس يبقاو على التقضيه. هي هاد الفيديو ديال انك واش تقضي الفلوس كاملين اللي عندك تحطيهم تقضيه وما يبقاش عندك الفلوس، او لا تخلي الفلوس وما تقضيش، او لا تقضي شوية وتخبي شوية. هاد الفيديو ان شاء الله غادي ننزلو لكم، لانه déjà درتو، كان عندي في الخاص من الحوايج اللي كنت غادي نجمع لكم حتى هو في الخاص، ولكن تمسح. ان شاء الله غادي نعاودو لكم لانه كان فيديو زوين كنا درناه في ال groupe وكنا تناقشنا هذا الموضوع في ال groupe عليه. ان شاء الله غادي نتناقشوا معكم حتى نتوما وغادي نحطوا لكم ان شاء الله فيديو، تسناو. كما قلت لكم اخواتاتي هذه هي الطريقة باش نخدم انايا. نقدر الشهر الاخر ما غنشري حيت قفة رمضان سالات عندي. بالنسبة للمواد ديال رمضان الاخرين عندي الفلوس ديالهم، هذوك ديال الزنجلان واللوز ديال السلدو والشباكيه والمملحات وداكشي عندي الفلوس ديالهم. اذا هنا غادي نقول لكم انني ساليت القفه ديال رمضان ان شاء الله، باش غادي نقضي في رمضان كله الحمد لله والشكر لله كاين موجود، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الحمد لله. الا بالنسبة غادي نبقاو في الخضر وفواكه، هما اللي غادي يبقاو ان شاء الله بحول الله، الخضر والفواكه. بالنسبة للتقضيه ديال اللحوم والدجاج وكما قلت لكم اللوز ودوك الفواكه الجافه وداكشي باش نخدم سلوش شباكيه مملحات معسل وداكشي كلشي كاين، حتى من السكر ديال العسل وداكشي كلشي كاين، الزبدة البلدية، كل الزبدة السمن داكشي كلشي انا عندي، مطيشه الحك كلشي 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 كاين. حاجة وحده غتبقى لي ما غنبغي ندخل رمضان خاصني نتقدى الخضرة وال dessert، وباقي ليا انني خاصني ناخذ السميد والفينو والفورص المزيانين حيت تحتاجوا في رمضان. هادو هما الحوايج اللي غيخصوني ان شاء الله. الشهر اخر الشهر الجاي غيكونوا عندي، غيكون هاد النوع من الدقيق. غناخذ الدقيق شي 300 درهم كاع غنخسر في داكشي ديال الدقيق صافي. اما التقضيه ديال هاد الشهر اللي غادي ناكل عندي كاينه في المواد الغذائية، كاين عندي السكر، اتاي، الزيت، باديه البيدو، اصلا عندي هاد جوج بيدوات كاينين ديال قفة رمضان، وعندي بيدو وحده اخرى وبيدو وحده اخرى ديال ربعه وحده اخرى كبيرة كاينين في ال stock، وعندي وحده باقا فيها 2 لتر هي اللي عندي غنكمل بها هاد الشهر. فهمتوا كيفاش نمشي انا؟ وضروري الفلوس تيبقاو عندي، ضروري 100 درهم 200 درهم غادي تمشي في الصندوق، رغم انني 1000 درهم البنات. هذه هادشي كله من 1000 درهم تنصيره البنات. راهي خاص تمشي هي طرف طرف اللي كما قلت لكم، شهر تنخسر فيه 600 700، الشهر نخسر فيها 200، الشهر تنخسر فيه 300، لانني انا ما تنمشيش مقاده بحال هكا. وهذيك 200 و 300 اللي تتبقى ليا تندخلها في stock. دابا stock عندي واحد stock. شوفوا، انا ما نقول لكمش مثلا شحال عندي انا ديال stock، ولكن غنقول لكم اقل يكون عندك 3 شهور. هذاك عندي انايا. دابا ما غنبقاش نزيد في stock تيفوت رمضان، ما غنبقاش نتقدى لل stock، صافي تيفوت رمضان. الا احتاجيت شي حاجة غادي نهزها من stock، تنعاود نجدد stock ديالي، حيت ضروري تبقاو تجددوا stock. راه ماشي stock تستوكيو الحوايج وتتبقاو تشدو تتقداو تاكلوا، لا. عودي مي يكون عندك في stock. نهز هاد الفيديو الزيت، عقلتو باش كنت شريت الحك ديال مطيشه الشهر اللي فات وقلت لكم هاد الحك، ولقيت واحد في stock عندي فيه التاريخ قدم من هذاك الجديد اللي شريت، وقلت لك كون كان هذاك اللي قديم نهز هذاك نبدلو. صدقت هذاك اللي جبت هو اللي التاريخ ديالو قرب يسالي، ماشي قرب يسالي، فيه شهور قرب، والاخر فيه سنة وكثر، فهمتوا؟ هادشي اللي بغيت نفهمكم اخواتاتي. مهم هذا هو الفيديو ديالي ان شاء الله بحول الله. كما قلت لكم الاثمنه، قلت لكم عطيتكم الاثمنه المهمه، اما هادشي عطيتكم تقريبا كلشي، الاثمنه ديالهم كلشي، راه الاثمنه ديال اي حاجة عطيتها لكم. قلت لكم ما خديت لا صحه. هانتوما هاد السميده هادي كنت درتها الصباح، هادي اصلا عندي من الشهر اللي فات سميد، ما خديتش هاد الشهر، غنكمل بها هاد الشهر. كانت عندي هاد السطل عامر وواحد السطيله صغيره، وما شاء الله راه غادي تكمل ليا الشهر. درت بها واحد الكيك الصباح ديال الفطور هكا. هادشي باش قلت لكم راه حاجة تتكمل حاجه، شهر تيكمل شهر باش تمشيو مقادين. راه ما يمكن ليش انا شي شهر نبقى عندي 700 درهم نجيب كل شهر 700، عندي 600 غنجيب كل شهر 600، لا، عندي 600 نقدر شهر نجيب 800، 400، نقدر نجيب 300، نجيب 200 درهم. راه بعض الخطرات تنديرها 130 درهم، 140 درهم تنجيبها في الشهر. وكما قلت لكم بلاطو البيض راه حتى هو كاين، حيت دابا بلاطو البيض ولا تيخدم لي انا الشهر كامل، حيت شحال هادي كنت تصوروا كنت تنضرب جوج ثلاثة البلاطوات في الشهر، بقيت تنقص نقص حتى دابا البيض غلا وليت تنضرب بلاطو في الشهر. يعني دابا كاين الكيك اللي تنخدمها ببيضه، بحال البسبوسه تنخدمهم بلا بيض، كاين الكيكات اللي بلا بيض. المهم راه ولينا تنقلبوا على داكشي اللي ساهل. هذا ما كان اخواتي.